سلام البنات، وش حوالكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى ألف خير. نظرا لطلباتكم المستمرة حول وصفة تطويع الزوج لإسكات الزوج النكدي اللي من اللي يدخل وهو يهدر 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 وصفة تصلح للزوج الصعيب، تصلح للأب، تصلح للأخ اللي منكد عليك حياتك. راح ترجعه غير يضحك، يسمع لكلامك ويقول لك إيه حاضر أمرك. قبل ذلك فقط، بخصوص وصفة الكبدة، إن شاء الله تكونوا ناويين ديروها، إن شاء الله تكونوا على طهارة به تنجح لكم. 100% هذه الوصفة رائعة، جربوها برك ونويوا فيها وراح تشوفوا الفرق في المعاملة بينك وبين حبيبك ولا زوجك ولا خطيبك ولا. واش راح نقول لكم؟ الكبده هذه لازم تكون من خروف ذكر، يكون شاريين داركم. نحي منها غير طريف صغير، امسحي به وجهك يا اخي. قولي ذيك المقوله اللي قلتها لكم 3 مرات. كي تمسحي وجهك، روحي غمسيها في السكر، هذاك الشيء اللي بقى من الكبده هذيك غمسيها مليح في السكر ويبسيها في الشمس. كي تيبس زيدي لها شويه عسل حر وشويه مسك ابيض او اصفر او بني كما اللي نعاد لكم، هذاك تاع الحجر، ذاك القطعه. والله ديري سائل، ما ديريش فقط المسك الاسود يا اخي، وخبيها في كموسه خضراء او حمراء، لان هذو الالوان ملاح للقبول وللجلب. ملي تمسحي وجهك بالكبده وتغمسيها في السكر وتخليها تيبس، ذاك الوقت اغسلي وجهك بماء الورد وروحي قلي الكبده على روحك. اغتنمي فقط فرصه انه اهلك منشغلين بالامعاء ويغسلوا فيهم، انت ديري الوصفه، راه ما تديش الوقت. هذا كان توضيح بخصوص وصفة الكبدة. روحوا بدون إطالة للوصفة، عفوا الوصفة هذه تاع التطويع، هذه راها لو كان يعود مصعب لك معيشتك مع الوصفة هذه. كوني متهنية منها، يعني روحي على ضمانتي جربيها فقط، خاصة في العواشر هذه الوصفات فيها تكون يعني كما نقولوا ناجحة 1000%. الوصفة هذه من الأحسن إذا كنت مزروبة بها اخدميها في يوم عرفة، هذا يوم الخميس هذا، لأنه أحسن أيام هذه الوصفة بالخميس، اخدميها بالخميس من الأحسن. ما ديرهاش غير بالاربعاء، باقي الايام عادي يعني تقدري ديريها في اي يوم. الوصفه هذه بالقفل، تعمل بالقفل او كما نسميوه احنا في الجزائر الكادنه. الكادنه هذه صغيره متوسطه كبيره ما يهمش، ما لازمش تخدمي بالكادنه تكون عندك مستعمله يعني مخبيتيها في الدار، لا لا، تروحي تشري وتجي تخدمي الوصفه نتاعك. تروحي تشري الكادنه، روحي الكنكاري يقولوا يعطيك كادنه صغيره متوسطه حسب واش عندك صوارد اشري، ما تهمش يعني، المهم كادنه وخلاص. او قفل يا اخي تاع المفتاح اللي فيه المفتاح. ها كما قلت لكم، روحي اشريه ورواحي. اذا ماكش قادره تخرجي خاصه مع وقت الحجر الصحي، بعثي بوك ولا عفوا بعثي خوك الصغير او ولدك يا اخي. قلت لكم هذه الوصفه ماشي صالحه غير للزوج، تقدري تخدميها لاخوك والله البوك ايضا، ماشي غير للزوج ثاني، راها وصفه تطويع عفوا دقه بطله. قلت لكم روحوا تشريوا الكادنه تاع اللي فيها المفتاح يا اخي. كي تروحي للدار تكوني على طهاره ونقيه متوضيه، تقعدي وحدك باتجاه القبله. تحلي القفل نتاعك، اكيد راح يجيك مغلوق يا اخي، تحليه وتبعديه. لو نقولوا باللي هذه يا اخي كي تحلي بالمفتاح خي يخرج لك هذا الطرف تاع الحديد كيما هكا، انت بعديه يعني كما نقولوا حليه هذا القفل، حليه وبعديه هذاك الحديد هذيك بعديه على الخرقه خي كي يجي كيما هكا. كي ديري بالمفتاح تحلي بالمفتاح يولي لك هكا، بعديه يا اخي على نية اسكات هذا الزوج ويولي يعني يلين معاك في المعامله. تقراي عليه، تقربي هذاك القفل الفم نتاعك كما قلت لكم، تكوني متجهه باستقبال متجهه باتجاه القبله، متوضيه على طهاره، لان احنا نقراو القران. تقراي عليه وانت مقربه الفم نتاعك، او عفوا مقربه القفل الفم نتاعك، تقراي عليه قل هو الله احد 100 مره، يعني بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. تقراي عليه سورة الإخلاص 100 مرة وانت مقربة القفل هذا للفم نتاعك يا أخي، قراي عليه 100 مرة. بعدها واش ديري؟ تحكمي تولي ترجعي تقفليه، يعني تولي ترجعي ديك الحديدة، تولي ترجعيها هكا باهي تقفل، يعني تعاودي تقفليه. كي تعاودي تقفليه وانت تقفلي فيه
قولي اللهم عقد لسان فلان ولد فلانة، قوليها مرة واحدة. فلان هو هذا الشخص، فلانة اسم أمه، أكيد راكي تعرفي اسم أمه مادام هو بوك ولا خوك ولا الزوج نتاعك. هي ومن بعدها واش ديري؟ تروحي الحاجة ثقيلة عندك في البيت، خبيها، خبي هذه الكادنة أو هذا القفل تحت حاجة ثقيلة، عفوا تحت حاجة ثقيلة، مثلا رجل تاع بلاكار، رجل تاع ماريو، حجرة ثقيلة. كل ما كانت الحجرة ثقيلة كل ما كانت الوصفة ناجحة، عفوا كل ما كانت هذا الشيء اللي درتيه تحت القفل ثقيل، الحاجة هذه اللي درتيها درتي القفل تحتها ثقيلة، كل ما كان يثقل لسانه قدامك أكثر يا أخي، ويولي الشيء اللي تطلبيه منه يقولك إيه، يعني يولي يسمع كلامك. راها وصفة دقة بطلة، وصفة رهيبة، أتمنى منكم أن تجربوها يا أخي. راها سهلة، نحتاج فيها غير القفل يكون جديد، تروحي تشريه. قلت لكم الأحسن الوصفة هذه ديروها بالخميس، خاصة الخميس هذا الوصفات راح تكون فيه ناجحة لأنه يوم مبارك. تروحي تخرجي تشري القفل تاعك باتجاه في الدار، ملي توصلي باتجاه القبلة تكوني متوضية، تقراي عليه قل والله أحد وهو مفتوح يا أخي، مفتوح مليح، حليه مليح، قربي الفم تاعك قراي عليه سورة الإخلاص 100 مرة. كي تجي تعاودي تبلعيه قولي اللهم عاقد لسان فلان ولد فلانة يا أخي، ودسيه تحت حاجة ثقيلة. أنا قلت لكم باهي ثقال لسانه قدامكم، واللي يسمع الكلام ويسمع الرايك ويديروا ان شاء الله. هذا كان بالنسبه لوصفه اليوم. كاين بنات طلبوني وصفه القبول تاع اهل الحبيب، اذا قدرت نديرها الليله نديرها، لما كانش تبقى الغدوه ان شاء الله. اعذروني لا طلبتوا مني وصفات وما قدرتش نلبي، والله الوقت يعني يجري ومانيش لاقيه روحي مع الدار ومع الوصفات. المهم نلتقي في وقت لاحق إن شاء الله مع فيديو آخر. إذا ما درتش حتى فيديو من العيد الكبير، عيدكم سعيد ومبارك. هذا مكان، نلتقي في فيديو آخر إن شاء الله، إلى اللقاء.